مرحبا بكم مشاهدي الأعزاء في فيديو جديد سنصحح فيه تمرين حول المناعة النوعية l'immunity spécifique خاص بالاستعداد لامتحانات الجهوية للسنة الثالثة إعدادي خيار دولي. إذا la coqueluche est une infection respiratoire bactérienne de l'arbre respiratoire supérieur. إذا هذا الكوكليش هو واحد المرض يصيب الجهاز التنفسي الجزء العلوي منه. l'évolution longue est très contagieuse. الخاصية ديالو أنه معدي contagieuse et l'évolution ديالو بطيء يعني يمكن لنا أننا نديرو تلقيح ضده. la bactérie responsable est du genre Bordetella pertussis. إذا البكتيريا المسؤولة عليه هي هذا لو جون هذا ديال بورديلاتا بيرتوسيس. Elle est caractérisée par des crises. إذا فهو يتميز بأزمات كتمثل في de toux sèche prolongé suivi d'un son aigu d'une inspiration forte. إذا فهو كيتميز بواحد الأزمة ديال الكحة اللي هي ناشفة متبوع اذا طويله ومتبوعه بواحد الصفير او الصفير قوي. Pour découvrir la façon dont elle agit, on réalise les expériences suivantes. اذا باش نفهموا الطريقه ديال التاثير ديالو غادي نحاولوا نجزوا هاد العلماء نجزوا هاد لي زيكسبيريونس هاد الاولى وها الثانيه هادو اللي كاينين في لو طابلو سويفون. Alors S1 سان. إذا لا سوش 1 سان. إذا هاد المجموعة هادي فهي سليمة. خديناها ودرنا عليها لي زيكسبيريونس. إذا لي زيكسبيريونس شنو هما؟ انجيكسيون دو سيروم دو اس 3. إذا قمنا بحقن مصل يعني البلازما ديال هاد السوش 3. إذا هاد العينة أو المجموعة 3. هاد المجموعة 3 شنو هما الخصائص ديالها؟ immunisé contre Bordetella plus le milieu de culture stérilisé. إذا هاد الوسط ديال الزرع اللي استعملوه فهو ستيريليزي زائد أن هاد اس 3 فهي ديجا immunisé contre هاد البوردوتيل. إذا S1 reste vivante. إذا الريزولتا هو أن S1 reste vivante. إذا بقات حية. إذا هاد السوش 1 reste بقات حية. إذا لا دوزيام المجموعة الثانية S2 سان. إذا خداوهم كذلك سليمين داروا لهم لانجيكسيون دي لانفوسيت تي. إذا داروا لهم هاد اللانفوسيت تي دو S3. إذا هاد S3 اللي هي كي immunisé contre Bordetella plus le milieu de culture stérilisé. Alors le résultat شنو هي؟ إذا داروا اليوم هنا اللمفاويات يعني الكريات البيضاء التي تتواجد في الدم. إذا اللمفاويات تي إذا دو تيميس. إذا شنو كانت الريزولتا؟ S2 atteinte de la coqueluche. إذا هاد المرض ديال الكوكليش ظهر عند هاد S2. Ça y est. Alors la première question, expliquez pourquoi la S2 est atteinte. إذا علاش هاد المجموعة الثانية مرضات إذا أصيبت بالمرض. ها هي هاد المجموعة هادي علاش S2 atteinte de la coqueluche. إذا pourquoi à votre avis. إذا اش غادي نقولوا؟ إذا في هاد الحالة la S2 est atteinte. إذا la S2 dans la première question. إذا هاد المجموعة هادي مرضات. إذا في نظركم علاش؟ لأن هاد LT assure une voie cellulaire. إذا كتدخل في الحالة ديال إلا كان عندنا المسلك اللي هو خلوي. alors que les bactéries إذا في هاد لوكا هادي لي بكتيري هاد البكتيريا هادي كتطلب اش؟ إذا هنايا فاش استعملنا ليها السيروم بقات حية. إذا لي بكتيري نيسيسيت اون فوا ايمورال. علاش؟ لأنه استعملنا هاد السيروم.
صايي إذا اش غادي نقولو إذا l'AS2 est atteinte التسيري est atteinte car إذا هذه مجموعة وحدة car les lymphocytes T assurent التسيري assure une voie كي دايره هاد الفوا هادي يعني شمن مسلك اللي هو cellulaire صايي alors إذا في حين alors que اش لي بكتيري ولا هاد لا بكتيري ديال سميتو ديال البورديتيلا بيرتوزيس إذا مالها إذا اش كيخصها السيروم يعني كيخصوها لي زونتيكور إذا لي زونتيكور هما اللي كيتصداو ليها alors que la bactérie qui en a إذا la bactérie alors la bactérie nécessite une voie humorale, c'est-à-dire la voie qui nécessite l'intervention des anticorps, c'est-à-dire sérum. Hein? Ça y est. Alors là, je relis la réponse. Alors la S2 est atteinte car les lymphocytes T assurent une voie cellulaire alors que la bactérie nécessite une voie humorale. Ça fait. Alors là, passons à la deuxième question. Indiquez comment agit la bactérie sur l'organisme. إذا كيفاش كيقوم هاد لي بكتيريا هادي كيفاش كتأثر على الأورغانيزم. إذا ها هي راه عندنا إذا لا بكتيري alors la coqueluche est une infection respiratoire bactérienne de l'arbre respiratoire supérieur. alors إذا هي كتمس لنا l'arbre respiratoire supérieur. alors شنو هما الخصائص ديالها؟ il est très contagieuse responsable du genre إذا ها هي il est caractérisé par des crises de toux sèche prolongée suivies d'un son aigu d'une inspiration forte. ça y est إذا اش غادي نكتبو إذا اش غادي نقولو عليها إذا la bactérie infecte les voies respiratoires supérieures d'où un litho aigu. Dans la deuxième question, dans la bactérie, infecte les voies respiratoires, tout simplement respiratoire. Les voies respiratoires ou l'arbre respiratoire supérieur كتكتبها هكذا دو. إذا من هنا علاش اش كيوقع لنا هذيك الكحبة دو تو اللي هما كيدايرين ايغي. هادشي علاش كنبقاو كنكحو بقوة ولا كحبة اللي هي حادة. صايي. alors la troisième إذا ممكن نعاودو نقراو هادي بحال كيف درنا مع لا كيستيون الأولى. إذا la bactérie infecte les voies respiratoires supérieures d'où taux aigu. إذا من هنا من كيجيو لينا هادوك الأعراض comme les taux aigus. إذا هذيك الكحبة اللي هي حادة. صايي. alors la troisième question déduire le type de la voie immunitaire utilisée contre les bacilles de la Bordetelle et justifier votre réponse. Alors lors de la consultation, le médecin découvre par hasard que Ali
c'est-à-dire l'enfant malade n'a jamais été vacciné contre la coqueluche. إذا اش غادي نقول؟ قال لك استنتج النوع هذا المسلك اللي تدخل في هذه الحالة ديال لي بوردوتيل مع إذا جيستيفيي ومع جيستيفيي هي برهين إذا مع تعليل جوابك. إذا علما لور إذا خلال الفحص لو ميدسان إذا الطبيب ديكوفر بازار إذا لقى بأن علي يعني الطفل اللي هو مريض n'a jamais été vacciné contre الكوكلوش. إذا هذا المرض اللي هو معدي. إذا اش غادي نقولو؟ ديدوير لو تيب دو فوا. إذا راه ديجا حنا هضرنا على الفوا وشفنا بأنه مادام هنا عندنا السيروم إذا هاد S1 إذا ملي حقنا ليه السيروم S1 ريست فيفونت ومني درنا لانجيكسيون ديال هاد S3 إذا هاد السوش هادي هاد المجموعة هادي atteint de la coqueluche. إذا يعني راه هاد لي لامفوسيت ما كتوقيش هاد المجموعة هادي من هاد البكتيريا هادي، في حين أن السيروم موفر لنا الحماية. إذا في هاد الحالة إذا غادي نقولو الفوا فهو فوا هيمورال يعني خلطي، يعني يتم بواسطة السيروم، يعني يتم بواسطة لي زونتي كور يعني مضادات الأجسام. إذا لا تروازيام كيستيون. إذا troisième question. إذا اش غادي نقولو؟ لو تيب دو لا فوا immunitaire. لو type de la voie immunitaire. إذا اش غادي نقولو؟ et la voie اللي هي humorale tout simplement. humorale. وعلاش؟ إذا هاد جيستيفيي لا ريبونس. إذا اش غادي نقولو؟ car il agit. إذا هاد ولا il y a l'intervention. il agit par l'intermédiaire d'anticorps. إذا السيروم entre parenthèses سيروم إذا وسيط اللي هو l'intermédiaire anti ولا d'anticorps. c'est-à-dire السيروم هذا السيروم هذا اللي شفناه c'est-à-dire sérum entre parenthèses. Ça y est. Alors passons à la quatrième question. Alors quel conseil pouvez-vous donner aux parents d'Ali si vous étiez médecin؟ إذا إلا كنت أنت طبيب شنو هما النصائح اللي يمكن تقدمهم؟ Quel conseil pouvez-vous donner aux parents d'Ali si vous étiez médecin؟ إذا شنو هما النصائح اللي يمكن تعطيهم لعلي إلا كنت أنت طبيب؟ إذا اش غادي ننصحو؟ il doit faire. إذا مادام في هذه الحالة اكتشف أن لي ميدسان اشنو اكتشف أن هاد علي راه ما دارش الفاكسان. إذا اش غادي نقولو؟ إذا خاصو يمشي يدير الفاكسان ديالو. إذا 4 ماشي إذا ابخي باردون هذا راه إذا علي هو اللي مريض باردون. إذا علي l'enfant malade n'a jamais été vacciné. إذا هو مادام ما خداش الفاكسان ولكن مرض. إذا مرض يعني ولاو عنده هادوك لي لانفوسيت بي اللي هما ميموار. إذا ما غاديش يحتاج مازال أننا نديرو ليه الفاكسان، في حين راه عنده هذاك سميتو سون فخير راه مازال ما ديرش الفاكسان. صايي il doit
alors إذا اش غادي نقولو؟ إذا غادي نقولو ليهم إذا après la guérison l'enfant après la guérison l'enfant sera vacciné يعني علي sera vacciné contre la coqueluche contre هاد المرض هادي contre la coqueluche ça y est automatiquement يعني راه مادام هو برا من هذاك المرض اذا راه خدا مناعة ضده اذا بلا ما يمشي يدير التلقيح اوتوماتيك وهذا المرض ما غاديش يرجع ليه مرة أخرى. إذا passons à la question 5. إذا la question 5 en vous basant sur vos connaissances إذا اعتمادا على معارفك أو معلوماتك que doit faire le père d'Ali pour que إذا شنو غادي اش خاص يدير أب علي pour que Ali et son petit frère إذا باش علي وأخوه الأصغر n'auront plus jamais cette infection dans le futur إذا باش ما يمرضوش مستقبلا إذا شنو خاص يدير الأب ديالهم. إذا بالنسبة لعلي إذا راه ديجا بحال ديجا فاكسيني إذا ديجا راه برا إذا غيبقى المشكل في son petit frère إذا son petit frère مادام هاد لا مالادي هي كونتاجيوز إذا راه احتمال أنه يمرض وارد إذا باش ما يمرضش il faut إذا خاصو il doit faire vacciner إذا هاد son fils اللي هو le petit frère d'Ali ça y est إذا أما علي راه ديجا vacciné. Alors la cinquième question il doit faire il doit faire vacciner le frère d'Ali tandis que Ali est déjà vacciné naturellement déjà vacciné depuis sa guérison إذا مني برا راه تفاكسينا بصحته وراحته. إذا شكرا على المتابعة إذا وإلى فيديو جديد بحول الله. إذا نتمنى لكم النجاح في الامتحان الجهوي ومع السلامة.